السلام الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزارسيس مات كو ال. اذا في الحصه السابقه شفنا كيفاش كنديروا نحلوا واحد ليكواسيون ديفيرونسيال دو دوزيام اوردر نون هوموجين، ولكن عطيتكم غير تلخيص من داكشي اللي غادي تحتاجوه. في هذه الحصه هذه غنبداو التطبيقات. كل حصه دابا ما نحاول ما نديرش حصص طوال، كل حصه ندير فيها ايكواسيون ديفيرونسيال. يكونوا 4 الحصص حيت عندنا 4 ديال ليكواسيون ديفيرونسيال. ما نطولوش بزاف، ندوزو لي زيكزامان باش ما نكونوش داكشي حمار، راه غير قواعد غنبقاو نطبقوهم وصافي. اذا نبداو باول ايكواسيون ديفيرونسيال بالنسبه للتمرين رقم 4. التمرين رقم 4 شنو عطانا اول ايكواسيون ديفيرونسيال دو دوزيام اوردر نون هوموجين اللي هي y سكون بلس y كتساوي لينا هي x او كاري ناقص 1. اذا بالنسبه لهنا اول حاجه غادي نمشي نجبدها. شنو هي في نظركم هي السوليسيون هوموجين؟ اذا نبدا بالسوليسيون هوموجين. السوليسيون هوموجين قلنا كيفاش كنديرو نجبدوه، كنعطيو الفونكسيون زيرو، ليكواسيون ديفيرونسيال ديالي كتولي على الشكل y سكون بلس y ايكال زيرو. هنا من بعد ما هادي راه شفنا في الفيديو قبل السابق شفنا كيفاش كنحلوها. كنجبدو اش؟ كنجبدو ليكواسيون كاركتيريستيك. اذا نجبد هنا ليكواسيون كاركتيريستيك. ليكواسيون كاركتيريستيك شنو هي؟ y سكون باش كتبدل ب r او كاري، و y بريم كتبدل ب r، و y كتبدل بواحد. هنا r او كاري زائد واحد كتساوي زيرو. اذا هادي غنحلها، ما نحتاج نمشي ندالطا حيت هنا r او كاري زائد عدد كتساوي زيرو. نقدر نحلها عادي. من هنا r او كاري اش كتساوي ليا؟ واحد نديه للطرف الثاني هي ناقص واحد. الا كانت r او كاري هي ناقص واحد فهنا في لي نومبر كومبلكس فين عندنا داك e او كاري كيساوي ناقص واحد. هاد r هادي غتكون اما e، الحل الاول r1 هو e، والحل الثاني r2 هو ناقص e. ممكن دير دلتا وعاد تضرب شويه ديال التماره فيها وصافي، ماشي بزاف، ما علينا. خرجوا جوج ديال لي نومبر كومبلكس. اذا هنا راه دلتا في هذه الحاله مالا راه اصغر قطعه من زيرو، والحلول هما r1 كيساوي e و r2 كيساوي ناقص e. مزيان. دابا الا بغينا السوليسيون هوموجين كيعيط تكتب، غنشد واحد من داك الحلول. مثلا نشد r1 كتبوا على الشكل الاسي، عفوا على الشكل الجبري صافي، الفورم الجبريك. راه شفنا في لي نوم كومبلكس كيفاش كتجبد الفورم الجبريك في حالات معقده. اللي بغا يضبط لي نوم كومبلكس راه درناهم بشتى الحالات ديالو، بجميع الاشياء ديالهم. اذا بالنسبه لهنا r1 هي e، هي زيرو زائد واحد في e باش كنجبد البارتي ريال والبارتي ايماجينير. بالنسبه ليا هنا اش غادي يكون الحل ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال هادي؟ y راه يكون هو الاكس بو ديال الجزء الحقيقي. شنو هو الجزء الحقيقي؟ البارتي ريال هي زيرو، الاكس بو زيرو اكس هنا عامل اش كونستون 1 في السينوس ديال اش ديال الجزء التخيلي فوا اكس، واحد اكس اللي هي اكس زائد كونستون 2 فوا كوسينوس اش الجزء التخيلي واحد فوا اكس. اذا هذا هو السوليسيون هوموجين y اش غيكون كيساوي ليا راه هو اكس بوت 0 اكس هو اكس بوت 0 اللي هو واحد. شنو كيبقى السوليسيون؟ راه هو الكونستون 1 فوا سينوس دو اكس زائد الكونستون 2 فوا كوسينوس دو اكس، حيت ان الكونستون 1 والكونستون 2 راه هما جوج ديال لي كونستون ابارتونون ا ار. كنكتب ار او كاري ولا كوبل، الكونستون الاول كينتمي لار، الكونستون الثاني كينتمي لار. اذا دابا جبدنا السوليسيون هوموجين، ندوزو للسوليسيون بارتيكولي. السوليسيون هوموجين ما نكتبوش عندي بحال هكا كامل، ولا ممكن نكتبو نخلي عندي هنا الفوق. ها هو سوليسيون هوموجين. شنو لقينا؟ هو الكونستون 1 سينوس دو اكس زائد الكونستون 2 في كوسينوس دو اكس. ندوزو دابا للسوليسيون بارتيكولير. صافي، ندوزو للسوليسيون بارتيكولير. هنا نمسح. هنا لي سوليسيون ديال ليكواسيون كاركتيريستيك هما اي وناقص اي. باش نبدا الحالات لاحظ معايا بلي الفونكسيون انا بالنسبه للسوليسيون بارتيكولير، هنا لاحظ معايا الفونكسيون اللي عندي كتكتب على شكل بولينوم. الا كانت على شكل بولينوم حنا شنو كنعرفوا اف دو اكس عندها جوج الحالات، اما تكون هي اكس بو الفا اكس في واحد البولينوم دو دوغري ان، ولا اف دو اكس هادشي اللي شفنا في الحصه السابقه عتحط لنا على شكل اكس بو الفا اكس، وهنا عامل واحد الكونستون 1 كوسينوس بيتا اكس بلس كونستون 2 سينوس بيتا اكس. هادو هما الحالات بجوج اللي عندنا غيبقاو يتحطوا لينا. اذا حنايا هاد الحاله هادي فاش واش في الكال الاولى ولا الثانيه؟ راه باينه في الكال الاولى.
هنا ما كايناش الاكس بو. علاش؟ حيت الفا ساوات زيرو، راه باين، حيت اكس بو زيرو هي واحد. يعني هادي الا بغيت نكتبو راه هي اكس بو ديال زيرو اكس، وهنا عامل هاد البولينوم اللي هي اكس او كاري ناقص واحد. اذا كتكتب على هاد الشكل. من كتكتب على هاد الشكل يعني راه كاينه ثلاثه الحالات عاوتاني. غنشوف داك هاد زيرو، واش زيرو غاسين من هادو؟ ماشي غاسين. هو ماشي غاسين، اذا هو ماشي غاسين دو، اذا هو ماشي غاسين في مره. يعني السوليسيون بارتيكولي بما انه ماشي غاسين كيتكتب راه هو هاد الاكس بوت زيرو اكس فواحد البولينوم دو دوغري دو اللي هي كتكتب على شكل ا اكس كاري بلس بي اكس بلس سي. وشنو هي الاكس بوت زيرو اكس؟ راه هي واحد. يعني السوليسيون بارتيكولي راه هو ا اكس كاري، سوليسيون بارتيكولي راه هو ا اكس كاري بلس بي اكس بلس سي. كتحطو له ديريكت، ما تهضرش معاه، انت خصك تكون حافظ الشغل ديالك. هذا هو السوليسيون بارتيكولي. شنو عليا دابا؟ انا نجبد ا نجبد بي ونجبد سي. كي عندنا نجبدهم كنمشي وكنحسب الاشتقاق د ايكغيك بي والاشتقاق الثاني وكنجي نعوض في داك ليكواسيون ديفيرونسيال نون هوموجين اللي عندي. يعني من هنا الا بغيت دابا الاشتقاق ديال ايكغيك بي راه كيكون الاشتقاقات ساهلين. ايكغيك بي بريم غيساوي ليا الاشتقاق د ا اكس او كاري هو جوج ا اكس، وبالنسبه للاشتقاق ديال بي اكس راه هو بي، وبالنسبه للاشتقاق ديال سي بالنسبه للسي راه هو واحد الكونستون. نشوفوا الاشتقاق الثاني بالنسبه لهذا السوليسيون بارتيكولي، يعني ايكغيك بي سكون. اش كيساوي ليا؟ شنو هو الاشتقاق د جوج ا اكس؟ الاشتقاق الثاني ما هو الا الاشتقاق د الاشتقاق الاول. شنو هو الاشتقاق د جوج ا اكس؟ راه هو جوج ا، والاشتقاق د بي راه هو زيرو. اذا بالنسبه ليا هنا لاحظ معايا، غادي نجي وغادي نعوض. باش غنعوض هنا غنعوض ايكغيك بي سكون زائد ايكغيك بي، يعني سوليسيون بارتيكولي سكون زائد سوليسيون بارتيكولي. هادشي اش كيساوي ليا اكس او كاري ناقص واحد. يعني انطلاقا من هنا لاحظ معايا شنو هو الاشتقاق الثاني ديال السوليسيون بارتيكولي؟ هو جوج ا خرج ليا هنا زائد سوليسيون بارتيكولي. شنو هو السوليسيون بارتيكولي؟ هو ا اكس كاري، يعني زائد ا اكس كاري بلس بي اكس بلس سي. هادشي كامل شحال كيساوي ليا؟ هذا زائد هذا كيساوي اكس كاري ناقص واحد. ممكن تجيب هاد اكس كاري ناقص واحد لهاد الطرف، وديك الساعه دير داكشي اللي مضروب في اكس كاري كيساوي زيرو، العدد كيساوي زيرو، اللي مضروب في اكس كيساوي زيرو. انا ما عنديش هاد الطريقه، غادي نخلي هاديك في الطرف الثاني. لاحظ معايا هنا الاعداد شنو عندي؟ عندي جوج ا زائد سي. نبدا بداكشي اللي فيه اكس كاري، عندي ا اكس كاري زائد بي اكس، داكشي اللي مضروب في اكس، زائد شنو هما الاعداد؟ عندي جوج ا وهنا زائد سي. هادشي كامل كيساوي اكس كاري ناقص واحد. يعني من هنا غندير المقارنه ما بين هاد الطرف وهاد الطرف. هادشي اللي مضروب في اكس كاري كيساوي هنا داكشي اللي مضروب في اكس كاري، داكشي اللي مضروب في اكس هنا كيساوي داكشي اللي مضروب في اكس هنا، داك العدد اللي كاين هنا كيساوي العدد اللي كاين هنا، حيت راهما كيتساووا. شنو هو اللي مضروب هنا في اكس كاري؟ اللي مضروب في اكس كاري هو ا، وفي الطرف الثاني شنو هو اللي مضروب في اكس كاري؟ هو واحد. هنا شنو هو اللي مضروب في اكس؟ هو بي. في الطرف الثاني شنو هو اللي مضروب في اكس؟ زيرو اكس، يعني هو زيرو. ها في هاد الطرف شنو هو العدد؟ جوج ا زائد سي. وفي هاد الطرف الثاني شنو هو العدد؟ هو ناقص واحد. يعني انطلاقا من هنا باش خرجنا ان ا هو واحد وان ب هو زيرو. وإلا بغيت السي هنا اش غندير؟ هاد جوج ا غادي تمشي للطرف الثاني تولي السي هي ناقص واحد ناقص جوج ا، هي ناقص واحد ناقص جوج ا. يعني من هنا شنو هو ا؟ شنو هو ب؟ شنو هو السي؟ لاحظ معايا بلي ا هو واحد وبان ب هو زيرو، والسي دابا غادي نجي ناقص واحد ناقص جوج. شنو هي ا؟ هي واحد ناقص واحد ناقص جوج راه هي ناقص ثلاثة. اذا بالنسبه للسي هي ناقص ثلاثة. اذا دابا السوليسيون بارتيكولي علاش من شكل كيتكتب ليا السوليسيون بارتيكولي؟ غنجي هنا استنتاج من هادشي اللي درت. شنو هو السوليسيون بارتيكولي؟ راه هو ا اكس كاري. شنو هو ا؟ هو واحد، يعني هو اكس كاري زائد بي فوا اكس. شنو هو بي؟ زيرو فوا اكس زيرو، زائد سي. سي شنو هو؟ ناقص ثلاثة. اذا السوليسيون بارتيكولي راه هو اكس او كاري ناقص ثلاثة. غادي نكتبو عندي هنا الفوق باش نجي نعطيه السوليسيون جينيرال ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال دو دوزيام اوردر نون هوموجين. اذا السوليسيون بارتيكولير راه هو اكس او كاري ناقص ثلاثة. مزيان. اذا بالنسبه ليا هنا غادي نجي وغادي نعطيه السوليسيون جينيرال دابا من بعد ما جبت السوليسيون بارتيكولير. اذا السوليسيون
جينيرال ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال شنو غيكون y دو x راه ما هو الا سوليسيون هوموجين بلس سوليسيون بارتيكولير. يعني y دو x غيساوي لي شنو هو السوليسيون هوموجين؟ هو C1 فوا سينوس x زائد C2 فوا كوسينوس x، وهنا زائد سوليسيون بارتيكولير اللي هو x كاري ناقص 3. إذا شنو هو السوليسيون جينيرال ديال ليكواسيون ديفيرونسيال دو دوزيام اوغد نون هوموجين y سكون بلس y كتساوي x كاري موان 1، راه هو y دو x كيساوي ليا كونستون 1 فوا سينوس x بلس كونستون 2 فوا كوسينوس x زائد x كاري ناقص 3. وما تنساش تقول ليه بلي الكونستون 1 والكونستون 2 راه جوج ديال الاعداد كينتميو ل R. صافي. إذا هكا كنكون ساليت أول إيكواسيون ديفيرونسيال دو دوزيام اوغد نون هوموجين. المهم ما طولناش فيها بزاف، نزيدو حتى للثانيه. واخا كنت كنقول عندي كل وحده في حصه، صافي مازال 10 دقائق نزيدو الثانيه. اذا نزيدو في البي، نشوفو في بي شنو عطانا. في بي قال لك ليكواسيون ديفيرونسيال ديالنا هي جوج y سكون ناقص زائد y بريم موان y كتساوي لينا 3 كوسينوس جوج اكس، وهنا ناقص سينوس ديال جوج اكس. مزيان. اذا هذه هي ليكواسيون ديفيرونسيال ديالي دو دوزيام اوغد نون هوموجين. باش عرفت انا الهوموجين هنا راه كاينه فونكسيون ماشي زيرو. اذا بالنسبه ليا هنا لاحظ معايا باللي دابا نجبد اول حاجه اللي هو السوليسيون هوموجين. كيفاش غندير نجبد السوليسيون هوموجين؟ غنجي لهاد ليكواسيون نكتبها كما هي اللي هي جوج y سكون بلس y بريم موان y، وهنا الفونكسيون غنعطيها زيرو. من جبدت يعني ليكواسيون ديفيرونسيال هوموجين اللي يعني تجبدات من بي، غنجبد ليكواسيون كاركتيريستيك. في ليكواسيون كاركتيريستيك y سكون كنعطيها r او كاري يعني كتولي جوج r او كاري، y بريم كنعطيها r يعني هنا زائد r، وبالنسبه ل y كنعطيها واحد يعني هنا ناقص واحد. اش كيساوي هادشي؟ زيرو. كنحسب دلتا حيت هنا راه كامله ما يمكنليش ندير شي تجاوزات. دلتا اش كتساوي ليا؟ هي داكشي اللي نضرب في ار او كاري، واحد او كاري هو واحد ناقص 4 مضروبه في ا اللي هي جوج مضروبه في سي اللي هي ناقص واحد. اش كتساوي ليا هنا؟ ناقص 4 في جوج في ناقص واحد هي 8، 8 زائد واحد 9. يعني دلتا هي 9 اكبر قطعا من زيرو. الا كانت دلتا هي 9 جذر دلتا شنو هو؟ راه هو 3. اذا هنا بما ان دلتا اكبر قطعا من زيرو كاينه جوج د الحلول. هاد جوج د الحلول شنو هما R1 R2، حيت ان R1 شحال كيساوي ليا؟ هو ناقص بي. بالنسبه لبي راه هو واحد يعني ناقص واحد، وهنا زائد الجذر دلتا. دلتا هي جذر دلتا هي 3، هادشي كان مقسوم على جوج ا. بالنسبه ل ا شحال هي؟ هي اللي نضرب في ار او كاري اللي هي جوج. اش كيساوي هادشي؟ ناقص واحد زائد 3 راه هي جوج مقسوم على جوج في جوج. الاختزال ديال جوج مع جوج غيبقى لي هو واحد على جوج. الحل الثاني ار دو شنو هو؟ هو ناقص بي يعني ناقص واحد ناقص جذر دلتا يعني ناقص 3 الكل على جوج فوا ا، و ا هي جوج. يعني بالنسبه ليا هنا ناقص واحد ناقص 3 اللي هي ناقص 4 مقسوم على جوج في جوج اللي هي 4 ناقص 4 على 4 راه هي ناقص واحد. اذا من هنا شنو هو R1 راه هو واحد على جوج، شنو هو R2 راه هو ناقص واحد. اذا بالنسبه للسوليسيون هوموجين انطلاقا من هنا شنو هو سوليسيون هوموجين؟ راه ما هو الا الكونستون 1 في ليكسبو ديال R1 x يعني ديال واحد على جوج x زائد الكونستون 2 فوا ليكسبو ديال R2 x يعني ديال موان x، حيث ان هذا الكونستون 1 والكونستون 2 ابارتونون ا R. الكونستون 1 والكونستون 2 راه ابارتونون ا R، اعداد حقيقيه وثابته يعني ماشي اون فونكسيون ديال اكس. اذا السوليسيون هوموجين هو عندي هنا ممكن نكتب غير الحلول اللي عندي R1 شنو هو واحد على جوج، وعندي R2 هو ناقص واحد. يعني انطلاقا من الحلول نقدر نجبدها من بعد بلاش ما نكتبها ونخلي السبوره مضيقه عليا. غادي نرجع دابا لثاني خطوه نجبد السوليسيون بارتيكولي. السوليسيون بارتيكولي دابا عندنا حنا في الحاله الثانيه د الفونكسيون اف اللي كتكتب على الشكل اكس بو الفا اكس عامل الكونستون 1 فوا سينوس بيتا اكس بلس الكونستون 2 فوا كوسينوس بيتا اكس. ياك هكا كتكتب هذه على هذا الشكل. باش عرفتها كتكتب على هذا الشكل غتقول لي ما كايناش هنا اكس بو الفا شي حاجه. غنقول لك باللي هذه كامله راه مضروبه في الاكس بو 0 اكس. الا لاحظتي داخل الكوسينوس وداخل السينوس كاينه نفس العدد. يعني هذه الا بغيت نكتبها هذه راه كامله مضروبه في الاكس بو ديال 0 اكس. مزيان. يعني راه كتكتب على الشكل اكس بو الفا اكس عامل 3 كوسينوس بيتا اكس
زائد عامل كوسينوس 1 كوسينوس بيتا اكس زائد كونستون 2 سينوس بيتا اكس. اذا بالنسبه لهنا لاحظ معايا خصني نشوف نجبد يعني داك النومبر كومبلكس. هنا الفا شحال هي زيرو، يعني زيرو زائد شنو كاين داخل الكوسينوس جوج اي. واش هاد النومبر كومبلكس هذا غاسين ديال ليكواسيون كاركتيرستيك ديال هاد ليكواسيون. لي غاسين هما واحد على جوج وناقص واحد، واحد على جوج وناقص واحد كيخالفوا جوج اي، حيت اصلا ديال نومبر غير ما يمكنش يساوي نومبر كومبلكس. اذا ما كايناش يعني هاد زيرو زائد جوج اي راه ماشي غاسين ديال ليكواسيون كاركتيرستيك. يعني هنا السوليسيون بارتيكولير علاش من شكل عيد تكتب سوليسيون بارتيكولير ايغريك بي راه يكون هو الاكسبو ديال زيرو اكس اللي هو واحد. هنا فاش في ا كوسينوس ديالت جوج اكس، وهنا زائد بي سينوس ديالت جوج اكس. الا كانت هنا اكسبو شي حاجه من غير زيرو اكس نكتبها، ولكن اكسبو زيرو اكس هي واحد، وواحد نضرب في هادشي راه هو هادشي. اذا هذا هو السوليسيون بارتيكولير. انا دابا فين واحد انني نجبد ا و بي. الا جبدت ا و بي غنكون ساليت، فايت لي جبدت سوليسيون هوموجين زيد عليه السوليسيون بارتيكولير وانت ساليتي القصه. بالنسبه ليا هنا خصني نحسب دابا الاشتقاق ديال ايغريك بي باش نجي نعوضو. هنا ايغريك بي بريم شنو هو؟ هاد هذا و بي راه كونستون. اذا هنا هو الاشتقاق د كوسينوس جوج اكس. الاشتقاق د الكوس هو السين، الاشتقاق د جوج اكس هو جوج، وهنا في السين ديال جوج اكس. هنا عفوا الاشتقاق ديال الكوس راه هو ناقص سين، حيت الدائره المثلثيه هنا اس موان كوس. الاشتقاق كيمشي بهذا الاتجاه. الاشتقاق ديال الكوس هو موان سين، يعني من هنا تكون واحد الموان. هذا راه هي الاشتقاق، هنا واحد الموان، وهنا عندنا بي. الاشتقاق جوج اكس راه هو جوج، الاشتقاق السين راه هو الكوس، كوسينوس ديال جوج اكس. مازال ليا نحسب الاشتقاق الثاني، يعني ايغريك بي سكون شحال يساوي ليا ايغريك بي سكون. هنا عندي ناقص جوج ا واحد الكونستون. هنا السينوس جوج اكس هو الاشتقاق ديال السينوس جوج اكس، جوج غتخرج عاد تضرب هنا ياك، وهنا غتكون الكوسينوس ديال جوج اكس، حيت الاشتقاق السين هو الكوس. وهنا عندنا جوج بي، الاشتقاق د جوج اكس داخل هو جوج. وشنو هو الاشتقاق ديال كوسينوس؟ راه هو ناقص سينوس، ناقص هي خرجات، وهنا السينوس ديالت جوج اكس. مزيان. هنا الملاحظه المهمه هنا، لاحظ معايا باللي ناقص جوج في جوج هي ناقص ربعة ياك، يعني هنا ناقص ربعة وهنا ناقص جوج في جوج بي راه هي ناقص ربعة بي ياك. يعني بالنسبه ليا هنا عفوا على الصداع راه فهمتي عندك ما دير. اذا بالنسبه ليا هنا جوج ايغريك سكون بي، يعني نجي نعوض هذا ايغريك بي و ايغريك بي بريم و ايغريك بي سكون غنجي نعوضهم هنا. يعني جوج ايغريك سكون بي زائد ايغريك بريم بي ناقص ايغريك بي شحال كتساوي ليا؟ هي 3 كوسينوس ديالت جوج اكس ناقص سينوس ديال جوج اكس. اذا نعوض هنا جوج في ايغريك بي. شنو هي ايغريك بي؟ يعني ضرب هنا في جوج في ناقص 4 ا كوسينوس جوج، يعني ناقص، يعني جوج في ناقص 4 هي ناقص 8. هنا ا كوسينوس ديال جوج اكس ياك، وجوج في ناقص 4 بي سينوس جوج اكس هي ناقص 8 بي سينوس ديال جوج اكس. وبالنسبه ليا هنا زائد ايغريك بي بريم. شنو هي ايغريك بي بريم؟ هي ناقص جوج ا. عندك غير تغلط في انك تعوض ناقص جوج ا سينوس ديال جوج اكس. وبالنسبه لهنا زائد جوج بي ياك، زائد جوج بي كوسينوس جوج اكس. هنا ناقص ايغريك بي. شنو هي ايغريك بي؟ هي هذه ضربها في موانزه، يعني ناقص ا كوسينوس جوج اكس، وهنا ناقص بي سينوس جوج اكس، حيت ضربتيها في ناقص واحد. ناقص بي سينوس جوج اكس. ما خصك تغلط حتى شي حاجه، غلطتي في اي حاجه مشى لك كلشي غلط. اذا هنا نعاود نتاكد، ضربت هذه في ناقص جوج ناقص 8 ا صافي، هنا ناقص 8 بي سينوس صافي، هنا زائد ايغريك بي بريم يعني ناقص جوج ا سينوس جوج اكس زائد جوج بي صافي، هنا هذه ضربتها في موانزه صافي. هادشي كامل شنو كيساوي ليا؟ كيساوي ليا 3 كوسينوس جوج اكس ياك، وهنا ناقص سينوس ديال جوج اكس. اذا غنجي من هنا، لاحظ معايا غادي نمسح هادشي، راه ما تمسحوش في ورقه. هنا ما خصنيش نمسح هذا. اذا هنا السوليسيون بارتيكولير، هنا ايغريك بي شنو كتساوي لنا؟ هنا يمكن كانت ا ياك كوسينوس ديال جوج اكس.
باش في الاخير نعوض ب ا و بي باش نلقى السوليسيون بارتيكولي. اذا غنمسح هادو، غنجي من هنا، شوف غنجي وغادي نعمل بالسينوس ونعمل بالكوسينوس. يعني لاحظ معايا هنا، الا عملت مثلا بكوسينوس جوج اكس، كوسينوس جوج اكس عامل. هنا من عملت بكوسينوس جوج اكس شنو بقات؟ ناقص 8 ا. زيد هنا ملي تعمل بكوسينوس جوج اكس تبقى جوج بي. زيد هنا ملي تعمل بكوسينوس جوج اكس تبقى ناقص ا. زيد عمل بالسينوس ديال جوج اكس. هنا ملي تعمل بالسينوس جوج اكس شنو تبقى؟ ناقص 8 بي. هنا ملي تعمل بسينوس جوج اكس شنو تبقى؟ ناقص جوج ا. وهنا ملي تعمل بسينوس جوج اكس شنو تبقى ناقص بي. هادشي كامل شنو كيساوي؟ شنو كاين في الطرف الثاني؟ 3 كوسينوس جوج اكس ناقص سينوس جوج اكس، ياك؟ وهنا كما قبيله كانت اكس كاري وكانت اكس وكان عدد، هنا كاينه العوامل المشتركه. يعني داكشي اللي مضروب هنا في كوسينوس كيساوي داكشي اللي مضروب هنا في كوسينوس، داكشي اللي مضروب هنا في سينوس جوج اكس كيساوي داكشي اللي مضروب هنا في سينوس جوج اكس. اذا بالنسبه ليا هنا شنو مضروب في كوسينوس جوج اكس؟ ناقص 8 ا ناقص ا هو ناقص 9 ا، وهنا زائد جوج بي. الطرف الثاني شنو اللي مضروب في كوسينوس جوج اكس؟ هو 3. بالنسبه لهنا داكشي اللي مضروب في سينوس جوج اكس شنو هو؟ ناقص 8 بي ناقص بي هي ناقص 9 بي. هنا ناقص جوج ا اش كيساوي ليا؟ شنو كاينه في الطرف الثاني مضروب في سينوس جوج اكس؟ كاينه موانزه. اذا انطلاقا من هنا غادي نبدا نحل. مثلا هنايا فاش يعني شوف، يعني اما الفوق ضرب في جوج ولا التحت ضرب في جوج اللي بغيتي. مثلا نضرب انا لتحت في جوج، حيت هنايا ناقص 9 بي، هنا غتضرب في جوج وهنا غتضرب في 9. ضروري خصك تضرب في جوج وفي 9. هنا 3 جوج، الا قسمتي على 3 ما تخرجش. المهم غادي تحل هاد النظمه هادي وصافي. مثلا انا من الفوق غنجبد جوج بي، ولا نجبد بي ولا شنو نجبد. واش دابا نظمه محيره انا؟ ضرب الفوق في جوج والتحت ضرب في 9 ولا دير اللي بغيتي. ضرب الفوق في جوج ولا التحت في 9 ولا الفوق في 9 ولا التحت في جوج اللي كان، ما علينا. غنضرب الفوق في جوج. ضرب الفوق في جوج ناقص 9 في جوج هي ناقص 18 ا. هنا جوج بي في جوج راه هي 4 بي. بالنسبه لهنا 3 في جوج راه هي 6. لتحت ضرب في 9 ناقص 9 بي في 9 هي ناقص 81 بي. 9 هنا لاحظ معايا جوج فاش ضربنا جوج هنا ضربناها في جوج 4. غير باش نشوفو شنو غيطيح. هادشي مالي تكلخش هاد اللحظه، تكلخت هاد اللحظه. ضربت الفوق في جوج والفوق فيك خصك تضرب في 9 والتحت فيك خصك تضرب في جوج. ما علينا. شوف غير باش نطير بي مع بي، الفوق غنضربو في 9 باش تولي هنا 18 بي، وهنا غنضرب في جوج باش تولي ناقص 18 بي. ما علينا. ضرب في 9. 9 في ناقص 9 ا هي ناقص 81 ا. 9 في جوج بي هي 18 بي. 9 في 3 هي 27، ياك؟ بالنسبه لهنا تحت ضرب في جوج. جوج في ناقص 9 بي هي ناقص 18 بي. جوج في ناقص جوج ا هي ناقص 4 ا. وبالنسبه لجوج في ناقص واحد راه هي ناقص جوج. ايوا دابا جمع هادو بجوج، جمعهم مع بعضهم ولاحظ معايا اش غيوقع في الجمع. اذا بالنسبه لهنا 18 بي غتجمعها مع ناقص 18 بي مشات، اذا شنو بقات ناقص 81 ا ناقص 4 ا اللي هي ناقص 85 ا. اش كتساوي في الطرف الثاني؟ 27 على ناقص 27 زائد ناقص جوج هي 25. اذا من هنا اش غتكون؟ راه هي ناقص 25 على 85. ناقص 25 على 85. هنا راه كاينه شي اختزال بيناتهم، كاينه اختزال بان ليا ب5 اصلا. شوفوا آلة حاسبة. إذا بالنسبة لهنا عندي 25 على 85 كتعطيك 5 على 17. يعني بالنسبة ل أ راه هي ناقص 5 على 17. هذه هي أ. شنو كتساوي؟ نشوفوا بي دابا. بي ملي ممكن تجبد بي؟ ممكن تجبدها مثلا من هنا، تجي تعوض وتجبد بي. يعني هنا ناقص 9
5 على 17 ها هي. هنا جوج بي ها هي تبقى لي جوج بي اش كتساوي. هنا في الطرف الثاني كاينه 3 ناقص 9 ا ديال الطرف الثاني تولي زائد 9 ا. 9 ا شنو هي 9 ا؟ هي ناقص 5 على 17 يعني 9 ناقص 5 على 17. فإلا بغيتي با من هنا شنو خصك تقسم عليها جوج، يعني هنا تقسم عليها جوج وهنا تقسم عليها جوج. عاد تشد آلة حاسبة وتحسب بي شحال غتساوي لينا بالخف. إذا بالنسبة ليا هنا 3 على جوج، 3 على جوج زائد 9 على جوج نضرب فاش في ناقص 5 على 17 غتخرج ليك 3 على 17. إذا بي هي 3 على 17. إذا رجع للسوليسيون بارتيكولي وعوض، يعني بالنسبة ليا هنا غادي نمسح غتعوض أ و بي، يعني أ هي اللي مضروبة في الكوس و بي هي اللي مضروب في السينوس. يعني السوليسيون بارتيكولي اش غيكون هو أ في الكوس، يعني أ هي ناقص 5 على 17 كوسينوس ديال جوج إكس زائد بي في السينوس 3 على 17 سينوس ديال جوج إكس. إذا هذا هو السوليسيون بارتيكولي. والسوليسيون هوموجين راه كلاس جبدناها من قبل. بالنسبه للسوليسيون هوموجين شنو جبدناه من قبل؟ راه هو الكونستون ا حيت دالتا اكبر قطعا نسبة زيرو، هو الكونستون ا في الاكس بو ديال 1 على جوج اكس زائد الكونستون 2 في الاكس بو ديال ار 2 اكس يعني ناقص اكس. حيت انا الكونستون ا والكونستون 2 في كينتميو للمجموعه ا. اذا بالنسبه لي انا بغيت دابا السوليسيون جينيرال ديال ليكواسيون ديفيرونسيال ديالي هو y دو اكس اش كيساوي ليا السوليسيون هوموجين بلس السوليسيون بارتيكولي، يعني هو الكونستون 1 اكس بو ديال 1 على جوج اكس زائد الكونستون 2 اكس بو ناقص اكس زائد 3 على 17 سينوس جوج اكس ناقص 5 على 17 كوسينوس ديال جوج اكس، حيت ان الكونستون 1 والكونستون 2 راه ابارتونون ار. اذا هكا كنكونوا سالينا هاد الحصه هادي. بقاو لنا جوج ديال لي زيكواسيون ديفيرونسيال، جوج ولا وحده، جوج ديال لي زيكواسيون ديفيرونسيال غادي نشوفوهم في الحصه المقبله ان شاء الله، ونشوفوا الطريقه ديال الحل ديالهم. اذا الى حصه مقبله ان شاء الله.